وهل صعد العبيد هذا الجبل العالي؟ لا أظن ذلك. بل صعدوا. انظروا. إنها قطعة خبز من الخبز الذي يأكله العبيد. يا لهم من عبيد. إنهم قادمون. فرعون قادم ومعه جيشه، وسيقتلوننا شر قتله. لماذا سمعنا كلامكما أنت وهارون؟ لقد عانينا مشقة السفر أياما وليالي طوال حتى نهرب من عبودية فرعون، وها هو قادم وراءنا وسيأتي إلينا بجيشه ويقتلنا جميعا. لقد أهلكتنا يا موسى، لقد دعنا يا موسى، إن البحر أمامنا والعدو وراءنا. وقال موسى مطمئنا: كلا إن معي ربي سيهدين. وأوحى الله إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
هيا، ماذا تنتظرون؟